تضيع حلمك. حلمك اللي تعبت عليه صار لك 12 سنة تدرس. لا تخلي روحي شوي الهوى. من كنت صغار كنت من تكبر تتمنى أن تصير فلانة. لا تخليها تتلاشى هاي الفكرة. امشي عليها. لا تعوفها. تقدر. والله تقدر. تقدرين. اي انت تقدر. وانت تقدرين. بس الشغلة يراد لها تعب. اي صعبة اي يراد لها تعب. ملل عادي كلها ملت عادي. ماكو واهس ما حد عنده واهس بهالدنيا. اجبر نفسي الح على نفسي ترى هي كلها ايام ولابد يجي الامتحان مو باكر عقبه مو عقبه بعد الشهر مو بعد شهر بعد شهرين ويجي الامتحان وتقعد بالرحله ويطوك الاسئله وين تروح بعدين؟ لا تضيع حلمك لا تضيع حلمك اللي تعبت عليه صار لك 12 سنه لا تضيعين حلمك تدرين شنو يعني راح تغيرين مسار العائله؟ تدرون اكو هواي عوائل ما عندهم بنيه طبيبه؟ تعرفين اذا طلعتي طب شنو معناته؟ تتخيلين المنظر؟